الأطفال فينا، فنشبع عند هم المسلمين، وننعم بينما هم سائلين. لمثل المنع هذا لا نوالي، لمثل المنع هذا لا نوالي. تخيل دمعة الأطفال فينا، نشبع عند هم. مستمرون مع أحباب الباكستان. اليوم 25 من شهر أغسطس من عام 2025. دامت بركاتكم، جزاكم الله خيرا. وفي كل الثغور تصير سدا، وفي طلب العلوم تكون مدا، فضع للمانعين اليوم حدا، فلا يخفاك